ديار ساكنين سكان بكري ساكنين هنايا، ما عندهم لا تريسينتي لا ماء لا غاز لا طريق، ما عندهم والو. والبنية بنيتو بالعقود، بنيتو بالرخصة ولا غير هكا؟ لا بنينا غير هكا وخلاص، ما كان حتى رخصه، والبلديه على بالها خارجه عندنا. صح ما كاش مشكل بالك تاع تهدام ولا لا؟ ما عندناش. هذه كاع ما كاش. normalement يعلمك، normalement يعلمك. لا ما فهمتنيش، كما كنتو سامعين هضره. لا ما كان حتى projet خارج منه ما عندناش. خلاص حنا نقولوا الحمد لله. الحمد لله ما عندنا حتى مشكل. فهمني؟ كي كنا نبنوا كاع البلدية على بالها كنا نبنوا، فهمني؟ المشكل تاعنا هو ما عندنا. المشكل تاعكم انتم تاع الطريق وجاية فوق منطقة جبلية، والمشكل تاعهم قال لك عندكم الحجرة تحت. يعطيك الصحة. مانيش عارف انا الجابون normalement بناو فوق الحجر. ماشي شوف هذا مش سبه، مش عذر على كل، مش عذر. قسنطينه بنات فوق. كنت في les carrières من راح حافر 40 متر في الارض. هذا مش يعني هذه مش حاجة اللي يشدوا. ماشي حجه، ماشي حجه على كل حال. الماء في عز الشتاء ما عندناش لا طريق لا غاز لا تريسينتي، انا والله ما نساها. هذا كاع جيب من عند الناس. ما كاش تاع الماء هنا واسمه هذاك château. château كاين الفوق. كاين بصح ما فتناش. يجيبك يلحق. كان من قبل راني كبير. صح يلحق شي ولا والو. كاين تاع البحر. l'hydraulique جابت tuyau طلعته مع الطريق هذيك راهي. طلعته ومن بعد عاود جابته هنايا. هنا عند نص السكان غاد حبسته، دوك راه بعيد علينا منا 150 متر. 150 متر. رحنا سكينا لهم. انا بروحي انايا وهذا، ورحنا كاع رحنا لل maire هدرنا معاه. انا قلت له انا هذا ولا اللي قبله؟ هذا واللي قبله خلينا. لا ما كاش خلينا، لا اللي قبله. اللي قبله فان قلنا له. لا اللي قبله فان كانوا يديبانو سليم، كانوا يديبانو. باش ما نلصقوهاش في واحد. ما نلصقوها انا يا احنا ماشي، انا ماشي تاهم ال maire كيما لا مانيش تاهمو نقول له انت. لا نقول لك الرئيس بلي هاد الجماعة يا اخي مشيتوا له البيرو. واه مشينا له. مشيت له انا وقلت له ودي راني عندي 3 ans، 3 سنين. 3 سنين نشري citerne تاع الماء. صح. نشريها ب 70000. ماشي غير انت، كاين بزاف. كاين بزاف. ايه نشريها ب 70000. شا قال لي انت في ميزك؟ قال لي انا كي تقول لي كيما هكا ما نفرحش، قال لي انا قلبي يضرني. قال لي ننظر. تغيظ عمره. قال لي تغيظني، قال لي كي عندك 3 سنين مواطن في 2023 ما عندكش الماء. ايه هكا واجبني. هو ثاني بالك الغالب ثاني. واجبني كيما هاك. واش قال لك؟ حنا ماناش طالبين المحال. قال تغيظني. ايه قال لي تغيظني. قالها لي.